إخواني أخواتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأتمنى دائما أن تكونوا بألف خير إن شاء الله. موضوع الحلقة ديال اليوم الإخوان هو عملات فرنسية نادرة، 10 عملات باهظة الثمن. نعم الإخوان، قد تكون عندك هذه العملة في المنزل ولا تعرف عنها أي شيء. إذا الإخوان قد تبقاو معايا حتى آخر الفيديو، سوف أعطيكم كل المعلومات بطبيعة الحال عن هذه 10 العملات النادرة بطبيعة الحال. وبطبيعة الحال هذه العملات راه قيمة. نعم الإخوان، وصدقوني قلت لكم حتى البيع ديال الإخوان راه بيع سهل جدا. بطبيعة الحال العملات النادرة دائما تكون مطلوبة من الهواة. نعم مطلوبة جدا إخوان، يعني فعلا نادرة الإخوان وفعلا تكون مطلوبة. ممكن تحصل على هذه العملة ولا تعرف عنها أي شيء، ممكن أن تصطفى هذه العملة وبطبيعة الحال آنذاك يعني يمكنك بيعها بطبيعة الحال بأسعار جيدة، ويمكن أن تغير حياتك إلى الأفضل. إذا الإخوان للمزيد من التفاصيل ابقوا معي بعد الفاصل. إذن إخواني أخواتي الكرام، غيبداو مع أول عملة وهي عملة 2 سنتيم 1959. إخوان هذه العملة قيمة، عملة نادرة الإخوان. هذه العملة من الألمنيوم، والوزن ديالها هو 0.92 غرام، ودرجة الندرة ديالها هي الدرجة الثالثة الإخوان. إخوان هذه العملة هي عملة إثبات grand modèle. إخوان هذه العملة هي عملة يعني مطلوبة من الهواة. والإخوان تم بيع هذه العملة على الموقع ديال CGP بسعر قدره 7400 يورو. دائما الإخوان تنقول لكم انتبهوا إلى عملاتكم، يعني عندك عملة حاول ما أمكن أنك تعرف عليها المزيد من المعلومات، يعني قبل طبيعة الحال ترك هذه العملة جانبا. دائما ابحث عن هذه العملة طبيعة الحال، لو وجدت أن هذه العملة من الألمنيوم عرف أنها عملة قيمة والسعر ديالها سعر جيد جدا الإخوان. سنتيم 1914. الإخوان نوع العملة ليس هو المهم، تاريخ العملة نعم طبعا الحال السعر ديالو هو سعر جيد. وكذلك الإخوان هناك بعض الرموز الصغيرة طبعا الحال هي اللي كتعطي العملة طبعا الحال أنها تكون نادرة، وطبعا الحال السعر ديالها كيكون سعر جيد جدا إخوان. بالنسبة ل10 سنتيم الإخوان تتبان لك هذه العملة أنها عملة عادية ولكن كلاسيكية عادية، ولكن الإخوان ما يميز هذه العملة هو لاحظوا معي خط صغير تحت سنتيم. إخوان هذه العملة راها قيمة الإخوان، والسعر ديالها كذلك أسعار يعني فعلا السعر ديالها سعر جيد جدا إخوان. بالنسبة لهاد 10 سنتيم 1914 السعر ديالها تم بيع ديالها ب 3500 يورو، ويمكن يوصل السعر ديال الإخوان حتى ل 5000 يورو وأكثر من ذلك الإخوان، على حسب الحالة ديال العملة. دائما الحالة ديال حفظ العملة الإخوان هي اللي كتعكس الثمن ديال أي عملة. طبيعة الحال حالة الحفظ جيدة تساوي سعر جيد. 10 فرنك 1969 نموذج أول يا الإخوان. هذه العملة الإخوان كذلك راه عملة جيدة وتباعت الإخوان، تم بيع ديالها على الموقع ديال CGP في حال FDC ب 12000 يورو الإخوان. هذه العملة ديال 1969 الإخوان هي من ال cupro-nickel، والوزن ديال الإخوان هو 12.21 غرام، ودائما درجة الندرة الإخوان هي الدرجة الثالثة. يعني الإخوان هذه العملة كذلك نادرة جدا، وكذلك لاحظتوا أن السعر ديالها الإخوان سعر جيد جدا، أن الإخوان تم بيع ديال العملة ب 12000 يورو الإخوان، سعر جيد جدا. 5 فرنك. نعم الإخوان حتى هذه العملة هذه ديال 5 فرنك 1898 الإخوان، هذه العملة سكت على فراغ فضي غير لامع الإخوان. الإخوان هذه العملة المعدن ديالها هو من الفضة، والوزن ديالها هو 25.13 غرام الإخوان. ونجد على الحافة ديال العملة نجد إخوان يعني عبارة يعني الله يحمي فرنسا. ودائما إخوان هاد الدرجة ديال دائما الندرة ديال هاد العملة هاد الدرجة الثالثة. والإخوان هاد العملة كذلك هي عملة قيمة الإخوان. نعم الإخوان. يعني تم البيع ديال هاد الاخوان ديال هاد 5 فرنك 1898 بسعر قدره 8300 يورو. يعني الاخوان، لاحظتوا ان الوزن ديال هذه العملة كما قلت لكم هو 25.13. والاخوان، هذه العملة دائما هي من معدن الفضه الاخوان. يعني وما تنساوش ان الاخوان، هذه العملة يعني تم السك ديالها على فراغ غير لامع. والاخوان، دائما غنتحدثوا ان شاء الله على طبيعة الحال انواع اخرى من هذه ال5 فرنك في حلقات قادمة باذن الله. اذا نركزوا على هذه ال5 فرنك 1898، راه السعر ديال الاخوان سعر كبير جدا. يعني الاخوان، قدره يعني تم بيعها على هذا الموقع اللي ذكرت لكم، موقع ديال ال CGP. وهذه الصور اللي كنجيب لكم كامل الاخوان هي صور حصرية من هذا الموقع، لانه فعلا موقع موثوق منه. الاخوان، السعر تباعت في هذه العملة ب 8300 يورو. كذلك الإخوان، 5 فرنك، نعم، 5 فرنك نابليون الثالث. الإخوان، دائما الإخوان راه بعض العملات يعني إخوان دائما يعني كتلقاها عملات قيمة والأسعار ديالها كبيرة، فقط يعني بعض التفاصيل الصغيرة. بالنسبة لهذه العملة اللي أمامكم ديال نابليون الثالث الإخوان، الحرف A صغير. لاحظوا معي، هناك حرف A يعني بجانب الرأس. الإخوان، هذا الحرف إذا كان حرف صغير الإخوان، راه العملة قيمة والسعر ديالها كذلك هو سعر جيد. الإخوان، تم بيع هذا الإخوان هذه العملة بأكثر من 6000 يورو، أكثر من 6000 يورو. نعم الإخوان، هذه العملة هي من الفضة الإخوان، وطبعا الحال الوزن ديالها هو 24.86 غرام. ونجد كذلك على الحافة ديال العملة بطبيعة الحال Dieu protège la France، الله يحمي فرنسا. إخوان، دائما هذه العملة دائما راه هي من الدرجة الثالثة. دائما الإخوان، تكون ندرة من الدرجة الثالثة تيكون السعر جيد جدا، لا نقاش فيه. يعني هنايا يمكن تطلب اي سعر الا كانت الحالة ديال العملة ديالك حاله ديالها جيده. تقدر تصطف هذه العملة يعني بجهاز كاشف المعادن او تحصل عليها في الاسواق، او يعني ممكن يعني هذه العملة يعني ان تجدها ولا تعرف عنها اي شيء. 5 سنتيم، نعم، 5 سنتيم الاخوان، يعني كما سبق تكلمنا على هذه العملة انها من البرونز. نعم، ولكن الاخوان، هذه العملة اللي امامكم 5 سنتيم هي من الفضه، من معدن الفضة الاخوان. الوزن ديالها هو 5.9 غرام. ودائما الاخوان نجد هذه العملة هي من الدرجة الثانية، ورغم ذلك الإخوان هذه العملة هي عملة قيمة. نعم الإخوان، هذه العملة التجربة ديال دانيال ديبوي. الإخوان، هذه العملة راه السعر ديالها تباعت، يعني تم بيع هذه العملة ب 7500 يورو على موقع CGP. الإخوان، بالنسبة لهذه العملة ديال 5 سنتيم بحال اللي تم السك ديالها على فراغ فضي. نعم إخوان، هذه العملة ديال 1908، ركزوا معي، 5 فرنك 1908، المعدن من الفضة، الوزن 5.9 غرام. الإخوان، هذه العملة قيمة والسعر ديال الإخوان تم بيعها على طبيعة الحال على موقع ديال CGP ب 7500 يورو. يعني إخوان، دائما أسعار ديال العملات الفرنسية أسعار جيدة، النادرة منها فقط، أتكلم عن النادرة منها فقط. إخوان، دائما الأسعار ديالها تكون أسعار كبيرة. 1 فرنك 1878، نعم، 1 فرنك سيريس. بحال الإخوان، هاد العملة هي عملة قيمة والمعدن ديالها هو من الفضة الإخوان. والإخوان، دائما الوزن ديالها هو 5 غرام ودرجة الندرة هي الدرجة الثالثة. الإخوان، تم بيعها على الموقع ديال CGP بأكثر من 4800 يورو. يعني إخوان، سعر جيد. انتبهوا، هذه العملة ديال 1 فرنك 1878 اللي من المعدن ديال الفضة. إخوان، هذه العملة كذلك هي عملة قيمة. 5 سنتيم ديال دانيال ديبوي الإخوان، ولكن هذه العملة هي من البرونز. الاخوان، هذه العملة سبق وتكلمنا عليها. الاخوان، هذه العملة هي عمله قيمة وتباعت الاخوان، تم البيع ديالها الاخوان بسعر قدره 5500 يورو الاخوان. ولكن الاخوان، دائما ركزوا على التاريخ. 1921. العملة اللي كتكون متميزة اما كتكون بالتاريخ او تيكونوا بعض الرموز او بعض التفاصيل صغيرة على العملة تجعل هذه العملة نادرة وتيكون السعر ديالها كبير وكتكون مطلوبه من الهواة. اذا 5 سنتيم 1921. الاخوان، هذه العملة راها عمله قيمه، هي من البرونز، الوزن ديالها 4.93 غرام. الاخوان، هذه العملة راه السعر ديالها يعني تم بيعها اكثر من 5000 يورو الاخوان، يعني سعر جيد جدا. 1 فرنك 1900. اخوان، هذه العملة ديال 1 فرنك لهذا التاريخ ديال 1900. الاخوان، هذه العملة حتى هي عمله قيمة الاخوان، والسعر ديالها راه اكثر من 3000 يورو، تم بيعها مقابل 3500 يورو، يعني سعر جيد الإخوان. أتكلم على 1 فرنك 1900 باريس. إخوان، هذه العملة عملة قيمة وهي من معدن الفضة، والوزن ديالها هو 5 غرام، ودرجة الندرة ديالها هي الدرجة الثالثة. إذا إخواني، آخر عملة وهي 1 فرنك 1959. هذه العملة الإخوان، انتبهوا، هذه العملة راها من الذهب الإخوان، عملة نادرة، وتم بيعها الإخوان هذه العملة بسعر قدره 7500 يورو. إخوان، هذا السعر سعر جيد بالنسبة لهذه العملة ديال 1 فرنك 1959 تجربة. إخوان، هذه العملة راه عملة قيمة، والسعر ديالها كما قلت لكم هو 7500 يورو وكثر. يعني إخواني، إذا كانت يعني هذه العملة يعني الحالة ديالها يعني جيدة، ممكن أن تتباع في المزاد أكثر من هذا السعر الإخوان. الوزن ديالها هو 11.72 غرام، ودرجة الندرة هي الدرجة الثالثة بالنسبة لهاد 1 فرنك 1959. إخواني أخواتي، نتمنى أن هذا الفيديو ينال الإعجاب ديالكم. ما تنساوش دائما أنكم تضغطوا على زر الاشتراك وكذلك تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد من أخوكم الطوسي. دمتم في رعاية الله، وإلى حلقة قادمة بإذن الله مع عملة نادرة إن شاء الله.